السلام عليكم. كمل الفيديو للاخر. في اخر الفيديو باش نحكي على مسابقة باش نعملها في chaîne YouTube، معناها باش نحكي عليها في اخر الفيديو. كمل الفيديو للاخر، لاخر دقيقة والاخر ثانية. به فيديونا اليوم عنا النيترو هذايا. النيترو هذه يا سيدي امورها ما تعجبش. هذايا معناها مولاها توقفت به في منتصف الطريق، يعني هذايا الزبي كيما تشوفوا. شنو ال panne ال moteur هذايا بايلت. هذايا معناها موتور الكيك ما يحبش معناها يخدم، ما يحبش يتنزل، يابس كالحجرة. شنو ال problème نتاعها؟ هذايا معناها يا بيستون يا bielle، وتطلع بيستون بالنسبة لل client معناها خير من تطلع ال bielle، بالنسبة لي أنا تطلع bielle خير من تطلع بيستون، فهمت؟ عكس بعضنا. به نشوفوها معناها نحلولها جعبة، نطلولها على جعبة شنو فيه. قبل هذايا باش تمشي ال rotation باش تمشي مريقلة معناها. ال rotation تاع ال bielle لازمك تعمل j'aime للفيديو و abonner لل chaîne YouTube، abonner لل chaîne YouTube، واكتب معناها commentaire ولا 5 ولا 10 كومنتيرات حتى 20 ما فيها شيء. باهي نرجعو للموتور، نرجعو للدراجة، لل motocycle. نرجع حلينا لها معناها جعبة، حلينا لها ال culasse وال cylindre، نلقاو معناها كما توقعنا، يعني كما كنا متوقعين نلقاو ال bielle في حالة، نلقاو ال bielle في حالة، معناها ال bielle مكبشة مكوانسية. شنو ال problème؟ معناها الموتور problème نتاع زيت، خاطر ريت تبدا ماء، حكاية ماء أول حاجة تعملها joint culasse تضرب. صعيب ياسر يكون problème معناها نتاع الماء، خاطر الماء كما قلت لكم كيف تسخن الموتور ويبدا فيه الزيت تعمل لك joint culasse. هذايا معناها باش تتناك امها تعمل لك معناها البيستون تكبش، اما مستحيل معناها bielle تتضرب بسبب معناها صعيب ياسر يعني بسبب الماء. اما باش نتفقدو احنا، نتفقدو ال pompe à eau، نتفقدو البومبا متاع الزيت، كل شيء، ونشوفو معناها لازمنا نعرفو الاسباب باش من بعد كي نركبو نركبو على الصح وزبي. باهي اذا كان انت وصلت معانا معناها لتوا ومازلت تتفرج في الفيديو، نيك j'aime، j'aime على الطاير. اذا كان ما عملتش بقيلة j'aime عملها تو، و abonner لل chaîne YouTube. عنا كيما تشوفوا معناها مكبش، ساعات يتسرح ساعات يكبش. ال bielle شريطة معناها ال bielle سيء عليه، ال roulement لوطاني متاع ال bielle تكسر ولا يكبش. هذايا لازم تتحل تتفرك، نحلو عليها الكتاب، نفركوها، نغسلوها بال essence، نحلو ال vilebrequin، نبدلولو bielle. إذا كان مولاها فسراه مولاها معناها من المستحسن زبي يبدللها معناها خويا vilebrequin كامل وينسى المرض، خاطر ساعات معناها tourneur يبدا بهيم ما يعرفش كيش يركبها ال bielle، ترجع ال vilebrequin يرجع أعوج. باش نحل ال pompe à eau نثبتها، نشوف est-ce que تدور ولا لا، ونثبت الزيت لهنا ال durite متاع الزيت لما حالة معناها يظهر يمشي معناها الزيت ظاهر. نشوفوا لهنا ال pompe à eau تمشي لاباس عليها تدور، ماهيش مكوانسية معناها مسايب، الماء قاعد يدور، الماء يدور لاباس عليه جو باهي معناها تدور مريقلة. شنو ال problème؟ تنجم تكون يعني bielle تكسرت وكهو، معناها مش بالضرورة يكون فما يعني لازم نلقاو سبب. ساعات وحاجة وفي عمرها زبي تناكتم هكا، مش بالضرورة يعني لازم يكون عندها سبب ولا زبي. ينجم يكون الزبي كهو جاي نازلة من نزلات ال roulement تكسر، سوء تصنيع ولا زبي ولا مشعر ولا عدى وقت ولا زبي. بالنسبة للبيستون لاباس عليها، البيستون مريقلة هذيك. باهي تويكا معناها chaîne YouTube المعلم للصيانة. باش نعملو مسابقة معناها مسابقة قوية برشا. تنجم تربح معانا دراجة نارية معناها سومها 3 ملايين، دراجة نارية من نوع فورزا GSM. المسابقة اسمها rotation. كيفاش معناها تشارك في المسابقة؟ لازمك تكون مشترك في ال chaîne YouTube، تعمل abonner اذا كان انت ماكش مشترك، ولازمك معناها تكتب commentaire. بعديك اللي كتبوا commentaire الكل باش نعملوا قرعة، فهمت؟ باش نعملوا قرعة وكل شهر يربح معانا واحد. كل شهر فما دراجة نارية باش تخرج giveaway rotation. هذايا معناها كل شهر وزبي دراجة نارية تخرج، كل شهر يربح معانا واحد. ما فيها شيء. تو خلي commentaire، اكتب فيه اللي تحب وتنجم تكون انت الرابح، علاش لا؟